وهبي كيعاير الكليات المغربية، كيعاير الجامعات المغربية، وكيعاير البسطاء والفقراء نتاع المغرب اللي ما قادرينش يقريو ولادهم في كندا او في امريكا. انا شخصيا لم اتفاجأ للخرجه اللي دار وهبي، اللي دار وزير العدل، لاني اعرف جيدا طباعه واعرف جيدا شخصيته، واللي فيه شي طبيعة ما يبيعها كما كيقول التعبير المسكوك المغربي. وهبي لم يتخلص من عجرفته، من لغته المتعاليه، كيتكلم واش انا غندي على الهضرة ديال القهوة. هاد المرة ما قالش الفيسبوك، قال القهوة، وكأن القهوة يعني شي حاجة اللي لا يستحق ان ينتبه اليها. وشحال من حاجة تبنات في هاد البلاد، وشحال من حاجة ما تبناتش في هاد البلاد، بدات.